خلينا نروح للاستاذ رضوان الزياتي، رئيس رابطه النقاد الرياضيين، رئيس القسم الرياضي بجريده الجمهوريه. مساء الخير يا استاذ رضوان. مساء الخير يا ابو الكباتن. ازي حضرتك، عامل ايه؟ الحمد لله تمام، نحمد الله الحمد لله. لديك تعقيب عن قصه مباراه مصر وقطر؟ دي طبعا دي تاني مره ان انا اطلب فيها مداخله مع حضرتك. شرف دايما. انا بعد البيان اللي انت قلته طبعا هذا البيان انا برفضه شكلا وموضوعا. برفضه شكلا وموضوعا. لان احنا لما اتكلمنا في موضوع، اولا صاحب فكره مباراه مصر وقطر ديت العبد لله والاستاذ محمد المالكي رئيس لجنه الاعلام الرياضي في دوله قطر. واحنا اتكلمنا لم نعلن هذا الخبر الا لما خدنا الموافقات الرسميه اللي هي الموافقات الشفويه المبدئيه من كل المسؤولين سواء في مصر او في قطر. الاستاذ محمد المالكي كلم الشيخ حمد رئيس اتحاد كره القدم القطري والراجل وافق، واتصل بيا الاستاذ محمد المالكي وقال لي ان رئيس الاتحاد القطري سعيد جدا جدا بهذه المبادره والراجل موافق وقال ان المباراه تتعمل في شهر 12. الكلام ده لما جالي من الاستاذ محمد المالكي اتصلت، اول واحد اتصلت بيه الحاج عامر حسين، ما ردش عليا. اتصلت بالاستاذ العمري فاروق وزير الرياضه، وبعد كده اتصلت بالكابتن ضياء السيد وبعد كده اتصل بيا الكابتن عامر حسين، وكل الثلاثه وافقوا على المباراه. ورديت على الاستاذ محمد المالكي وقلت له اللي عندنا كل المسؤولين من اول وزير الدوله للرياضه لرئيس اتحاد كره القدم لجهاز المنتخب الوطني، لان بعد كده الكابتن ضياء السيد خد موافقه بوب برادلي على المباراه. يبقى اذا هنا مصر موافقه من اول الوزير لحد جهاز المنتخب. وتم اصدار بيان من لجنه الاعلام الرياضي في قطر بشان هذه المباراه. احنا ما طلعناش كرابطه النقاد الرياضيين بيان ولا طلعناش اي خبر، هو خبر نزل في الجمهوريه وخبر تناقلته واللي هو المواقع القرويه اللي انت حضرتك قريتها. فانا بالنسبه بقى للبيان بتاع الاتحاد القطري انا بأسف ان البيان صدر بهذه الطريقه وانه ربط المباراه بنتيجه انتخابات اتحاد الكره. وعاوز اقول لك ان حد من مصر، وبقول لك المهندس هاني ابو ريده، تدخل في هذا الموضوع ليفسد هذه المباراه او ليعلق هذه المباراه على نتيجه. دي خلافات بين المهندس هاني ابو ريده والعمري فاروق وزير الرياضه، لا كان لا يجب ان يتم تدخيل الامور في بهذه الطريقه وتصفيه الحسابات على حساب مباراه خيريه كانت سيذهب ايرادها لصالح ضحايا مذبحه بورسعيد. انا بقول ان خليني ارد بقى. لا انا هقول لحضرتك، خلينا نتحاور بس، خلينا نتحاور. حضرتك رد في الاخر. طيب اتفضل. انا دلوقتي ان هذه لان المعلومات اللي الدكتور ياسر ايوب في قناه النادي الاهلي المح لهذا الكلام وقال ان المسؤولين في الاتحاد القطري لن يتعاملوا مع حد في الاتحاد المصري الا مع المهندس هاني ابو ريده، وهذا طبعا الكلام مرفوض تماما. وبقول ان بعد الحصول على موافقه وزير الدوله للرياضه والمسؤول عن اتحاد كره القدم وجهاز المنتخب، كان يجب على المسؤولين في قطر والاتحاد كره القدم القطري ان هم يكون هذا كافي ولا يتم الانتظار لنتيجه انتخابات. لان انت تعلم حضرتك ان ممكن الانتخابات ما تقامش في المواعيد المحدده اللي هي تم تحديدها، وهناك مشاكل كمباراه خيريه زي ديت معموله لصالح ضحايا مذبحه بورسعيد، كان لا يجب ابدا ربطها بانتخابات. وعندك البيان وحته الانتخابات واحنا بننتظر الانتخابات. انا برفض هذا البيان شكلا وموضوعا، وبقول ان هناك دول اخرى ومنتخبات كبيره على استعداد مواجهه المنتخب المصري لصالح ضحايا مذبحه بورسعيد. واذا لم يلتزم رئيس الاتحاد القطري بما وعد به مع الاستاذ محمد المالكي سيكون لنا موقف اخر كرابطه نقاد رياضيين في مصر. ارد. انا اسمعك يا كابتن شريف. ارد. اولا هم ما نفوش انها مبادرات اعلاميه، بالعكس هو كلامهم اننا نقدر مثل هذه المبادرات التي تبنتها جهات اعلاميه في كل من دوله قطر وجمهوريه مصر العربيه، التي نعتبرها من الامور المهمه بالنسبه لنا باعتبار ان الاعلام شريك اساسي في الحركه الرياضيه بشكل عام وكره القدم بشكل خاص. فالناس بالعكس هم الناس اكدوا ان انتوا مشكورين، سواء حضرتك او الاستاذ محمد المالكي قمتوا بمجهود دون ان يذكروا اسماء. هم ما نفوش. استاذ رضوان انا هسالك سؤال واضح جدا وسهل جدا. اتفضل. هل في خطاب صدر من الاتحاد المصري للاتحاد القطري؟
سؤال بسيط دلوقتي احنا دلوقتي ما هقول لك استاذ رضوان استاذ رضوان هقول لك التفاصيل ايه يا كابتن شوبير. استاذ رضوان الماتشات انت بتكلم راجل كان يشغل. ما انا هقول لك اللي حصل ايه بالظبط. اتفضل يا فندم. هقول لك اللي حصل ايه. اولا لما احنا عملنا المبادره دي طلع جواب من الاستاذ محمد المالكي، جواب خطاب رسمي من لجنه الاعلام الرياضي القطريه لاتحاد كره القدم بتاع. المفروض يطلع جواب مشترك، انا قلت للاستاذ محمد المالكي يطلع جواب مشترك من رابطه النقاد الرياضيين في مصر ولجنه الاعلام الرياضي في قطر. الاستاذ محمد المالكي قال لي لا خلاص انا هعمل الجواب من عندي لجنه الاعلام الرياضي بقطر، وهقول للمسؤولين في اتحاد الكره ان دي مبادره من رابطه النقاد ولجنه الاعلام الرياضي. كويس. رئيس اتحاد كره القدم قال للاستاذ محمد المالكي، قال له احنا هنجري اتصالات مع اتحاد الكره وان في ممكن وفد رسمي ينزل توقع، لان كده مين اللي هيعمل المباراه؟ مين اللي هينظمها؟ الاتحاد القطري. مين اللي هيعمل كل حاجه بقى؟ اذا مش مصر هي اللي تطلب. هل تعتقد ان مصر تطلب بجواب تقول لهم والنبي يعملوا له مباراه عشان لصالح الضحايا؟ هو ايه العيب؟ على فكره ما عنديش حساسيه. ايه العيب؟ لا اولا ايه العيب؟ هو انت يا استاذ رضوان استاذ رضوان انا ما عنديش الكلاكيه دي. ايه العيب؟ ولا فيها عيب؟ لا احنا ما ينفعش ان انا اقول لك والنبي تعالى اعمل لي مباراه اللي احنا عملناها كاعلاميين كمؤسسات. يا فندم انت عملتها كمصري راجل مخلص محب ومتعاطف جدا مع اسر الشهداء، وهذا امر يحسب ليك. واذا العمليه استوت بسم الله ما شاء الله بقت زي الفل، ويبقى مطلوب من الاتحاد المصري لكره القدم بناء على الخطاب الذي ورد الينا من السيد الاستاذ محمد. يا كابتن شوبير اسمعني الله يخليك. انا والله سامعك، انا اللي مش عارف اتكلم. اتفضل. الاتحاد القطري قال ان احنا طالما راح له جواب من لجنه الاعلام الرياضي في قطر. الاتحاد القطري بيظبطوا بقى الاتحادين مع المنتخبين. طيب ما ده اللي انا بقوله يا استاذ رضوان. امور فنيه يا كابتن شوبير. استاذ رضوان انا بكلم حضرتك كراجل بقى كنت اداريا في اتحاد كره القدم المصري. ما في مباراه تتعمل بالنوايا الحسنه يا فندم. لازم يكون. طب هقول لك الكابتن عامر حسين قال لي ايه؟ نعم. ما خليني اقول لك كل التفاصيل. اتفضل. يعني الكابتن عامر حسين طلبني امبارح بالليل وقال لي على ما جاء في قناه النادي الاهلي الدكتور ياسر ايوب، وقال لي ده بيتقال ان الاتحاد القطري مش هيعمل المباراه ديت الا اذا نجح هنا بوريد. الله يخليك يا باشا يا استاذ رضوان. انا بقول لك اللي حصل. استاذ رضوان انا ممكن دلوقتي اطلع اطعن. هكمل لك. اتفضل. فقال لي لازم يجي لي خطاب من الاتحاد القطري يقول لي على المباراه عشان انا اتحرك بصفه رسميه. بس فده اللي حصل. ده اخر حاجه اللي طلب الخطاب بتاع الكابتن عامر حسين، قال لي لازم يجي لي جواب من الاتحاد القطري على المباراه. استاذ رضوان اللي انتوا عملتوه شيء يحسب لحضرتك ويحسب للاستاذ محمد المالكي، ومشاعر جميله جدا ورائعه عشان نفعل اما خطاب من الاتحاد المصري او من الاتحاد القطري. احنا اللي بنطلب اقامه مباراه لصالح ضحايا اسر الشهداء. لا عيب ولا حرام ولا غلط ان احنا نبقى الاتحاد القطري، وبناء على المبادره التي تبناها الاعلاميون في كلا البلدين. نشكركم ونشكر الاعلاميين والكلام المحترم ده، وعايزين نتفق على موعد للمباراه. ادي نمره 1. نمره 2 الانتخابات التي ستجرى في مصر هتجرى بعد اسبوع بالتمام والكمال، او 8 ايام بالتمام والكمال. وانا الحقيقه بقى لاول مره اقولها بوضوح كده، هذا حرام وظلم وافتراء على المهندس هاني ابو ريده. واللي بيقول الكلام ده بيشن حمله فقط لا غير لتشويه صوره واسم المهندس هاني ابو ريده. يا ريتك معلش يا استاذ رضوان، انا بقول لحضرتك هذا الكلام. بتقول له جبت الكلام ده منين؟ انا بقول لحضرتك هذا الكلام بقى على مسؤوليتي الشخصيه، لانه ده حرام. يعني يا جماعه اصبح الامر لا. يعني انا لو مكان الراجل ده اروح اقعد في سويسرا ما اقعدش هنا، لانه هذه الحمله الشعواء على الرجل لمجرد انه استعمل حقه في الترشح لرئاسه الاتحاد المصري لكره القدم. هذا امر غير مقبول يا استاذ رضوان، وانت راجل اعلامي كبير جدا بسم الله ما شاء الله، انت رئيس رابطه النقاد الرياضيين. ان يطلع الدكتور ياسر ايوب مع شديد احترامي ليه بقاله شهر ونص عامل حمله على المهندس هاني ابو ريده، ويصفه دائما وابدا بالصديق العزيز، ثم حملات باستمرار، وخدني في السكه شويه لمجرد بس قصه انتخابات اتحاد كوره وقصص هتتعرف بعد كده كل تفاصيلها يا استاذ رضوان. عيب هذا الكلام. يعني هل انت تتصور انه هيطلع مواطن مصري هيجي خير لاسر الشهداء يقول لهم امنعوا لان انا مش هبقى رئيس اتحاد كوره؟ هذا امر غير مقبول. يعني كان في موقف بينه وبين وزير الدوله للرياضه يا سيدي دول يتخانقوا مع بعض، هم احرار وهيتصالحوا بعد بكره وهيبقوا حبايب. صدقني هيتصالحوا وهيبقوا حبايب. لكن طريقه اقامه المباريات يا استاذ رضوان هي بمخاطبات رسميه
ما بين اتحادات الدول، الاتحاد المصري والاتحاد القطري، ولا عيب على الاطلاق، بالعكس اللي انتوا عملتوه ده شيء يحمد ليكم وتشكروا عليه، حضرتك والاستاذ محمد المالكي، وكلنا بنقول في غيابك انه ما شاء الله في شغل واضح جدا وفي نشاط والدنيا بتمشي بشكل كويس، والرابطه الحمد لله شعارين بيها، والرابطه بتتحرك بشكل جيد. الزميل ايمن ابو عايد استطاع انه يعمل شيء وانت بتكمل بشيء بسم الله بخطوات متسارعه، هذا امر يحسب تماما. لكنه عشان اعمل مباراه ما يجيش عامر حسين يمسك لي كلمه مذيع سواء كان شوبير ولا ياسر ايوب ولا حد وهو ما يأديش دوره. كان دور عامر حسين انه يتوجه بخطاب مباشره الى الاتحاد القطري لكره القدم، عايزين نعمل مباراه اللي اتفق عليها الاعلاميين. هو ايه يكلمك عشان يقول لك ياسر ايوب هاجم مع هنا بوريده؟ هذا امر غير مقبول يا استاذ رضوان، والله العظيم انا بكلمك. انا بعد اذنك يا كابتن شوبير، اتفضل. بعد اذنك يا ريس، اتفضل. انا بطالب دلوقتي لتصحيح هذا الموقف، وحتى لا تلتبس الامور، وحتى تعود العلاقه طيبه، وحتى لا تكون هناك سلبيات من هذا البيان. اطالب الاتحاد القطري لكره القدم بارسال خطاب للاتحاد المصري باستعداده لعمل هذه المباراه، وعلى ان يتم الاتفاق على الموعد المحدد. والا انا بقول لك لو ما حصلش الكلام ده، انا هيكون كرابطه نقاد رياضيين هجتمع مع المكتب التنفيذي وهيبقى لنا موقف مختلف تماما عن اللي حصل. فهو ده اخر كلام عندي يا كابتن شوبير، وانا بشكرك واتمنى ان ما يكونش حد تدخل في هذا الموضوع لتصفيه حسابات، واشكرك والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. الحقيقه ودائما وابدا بنكون على نعم معانا الاستاذ محمد المالكي الاعلامي الشهير بدوله قطر الشقيقه ورئيس لجنه الاعلام هناك. مساء الخير يا استاذ محمد. الله يمسيك بالخير ويمسي على جميع المشاهدين ان شاء الله. اهلا وسهلا بيك، ازي حضرتك؟ اهلا وسهلا استاذ محمد. كان معايا الاستاذ رضوان الزياتي صديقك وصديقنا العزيز على الهاتف، وكان مستنكرا وغاضبا من البيان الذي صدر على موقع الاتحاد القطري لكره القدم، اللي قال انه هي يعني اجتهادات اعلاميه، والاتحاد القطري قال ان احنا نقدر هذه المبادرات اللي بتتبناها جهات اعلاميه في قطر ومصر، باعتبار ان الاعلام شريك اساسي في الحركه الرياضيه بشكل عام وكره القدم بشكل خاص. وقال لك ان انتوا عندكم انتخابات، واول ما تنتهي الانتخابات هنتفق على كيفيه اقامه هذا اللقاء. الاستاذ رضوان وجه اتهام مباشر الى السيد هاني ابو ريده المرشح حتى الان لرئاسه اتحاد الكره المصري بانه عن طريق اتصالاته بالمسؤولين في الاتحاد القطري عرقل اقامه هذا اللقاء الذي سيخصص دخله فيما لو اقيم لصالح اسر شهداء ضحايا ازمه المصري والاهلي. طبعا في البدايه يعني اود ان اكد دائما ان هذه المباراه كانت الفكره مطروحه من قبل اعلاميين، من جهات اعلاميه استشاريه وليست جهات تنفيذيه. نحن لسنا باتحاد القدم، ولسنا يعني ليست لجنه الاعلام القطريه هي اتحاد القدم، وليست رابطه النقاد المصريه هي اتحاد القدم المصري، ولكن هناك اتحادات هي تتخذ القرار النهائي وهي تنظر النظره النهائيه. انا شفت البيان اليوم، وشفت البيان كان يعني ترحيب كامل بهذه الفكره، والجماعه مقدرين تماما التوجه الاعلامي ومقدرين هذه اقامه المباراه. واحنا وضحنا في البدايه في الخبر ان سيحدد موعد المباراه في موعد لاحق باتفاق الاتحادين. فلا يمكن ان تختزل مصر في شخص المحترم هاني ابو ريده، ولا يمكن ان يعني الاتحاد القطري عندما يتعامل، انا لست مدافع عن الاتحاد القطري ولا اعلم ماذا يحصل في الدهاليز، ولكن اؤكد ان قطر لا تتدخل في الشؤون الداخليه في دوله مصر في جمهوريه مصر، ولا يمكن ان نتدخل في يعني مسار الرياضه المصريه، ولا يمكن ان نربط المباراه باسم شخص ما. ولكن بما ان هناك انتخابات، بعد الانتخابات الجماعه كانوا واضحين جدا وصريحين جدا، نرحب بهذه المباراه ونرحب باقامتها وفي الدوحه وسعداء، ولنا الشرف الكبير ان تقام المباراه في قطر. ولكن عندما تنتهي الانتخابات سنباشر مهما كان اسمه، لم يذكر البيان فلان او فلان او اسم فلان او نجاح فلان. انا اعتقد يعني حقيقه الكلام غير مقبول بالطريقه هذه، واؤكد ان احنا كاعلاميين لنا دور تقريب وليس تبعيد. احنا دورنا ان نقرب المسافات، نقرب القلوب،
طيب استاذ محمد، عشان بس اقول لك البعض عندنا هنا هيطلع بعد ساعتين او 3 هيقول لك ولماذا اصدر الاتحاد القطري هذا البيان الان، ولماذا الان فقط لا غير؟ لان الخبر نزل الان، الخبر نزل وتناقلت وسائل الاعلام، خبر اعلامي بحت هو من بدايته لنهايته، والخبر كله اعلامي، شغل اعلاميين وهم رحبوا واحترموا الاعلاميين في البلدين، ولهم الاحترام الكبير ولهم التقدير. ولكن نحن يعني في الاخر من يقيم المباراه؟ الاتحاد القطري والاتحاد المصري لكرة القدم. طيب استاذ محمد، هل المسؤولين في الاتحاد القطري رحبوا باقامه هذا اللقاء؟ طبعا وبقوه وباعلى المستويات وبكافه المستويات، وسعداء جدا باقامه هذه المباراه. طيب. وانا اؤكد تماما انه ستكون هناك مفاجآت ومهرجان كبير، يعني لن تكون مباراه فقط ولكن مهرجان حب، هو مهرجان طيب. حب كبير رأي سيد. خليني اكمل المبادره. هل هم على استعداد لاقامه المباراه في اي وقت دون ارتباط باسم حد يكون هو بعينه رئيسا لاتحاد الكره المصري؟ 100% 100% هي المسألة فنية ترتبط بالمدرب واستعدادات الفريقين وتجهيزهم للبطولات القادمة. فقط هذا هو الامور التي ممكن تقدم المباراة وتؤخر المباراة. ولكن من ياتي يعني قد تكون له وجهة نظر، وهذا يعني رأي شخصي، قد تكون له وجهة نظر ان نريد اتحاد رسمي نتعامل معه. هذا هو فقط الاتحاد الرسمي الذي يتعامل معه، وهي مباراة بين اتحادين ليست بين جهات اعلامية. نحن لا يمكن طيب. اعلامية. هل الاتحاد القطري انتظر مخاطبة من الاتحاد المصري يا فندم بخصوص هذا اللقاء؟ لا حتى الان لا يوجد هذا الكلام. انا اللي اعرف ان ممكن دولة قطر يجي وفد من قطر الى جمهورية مصر ويقدم اقتراح المباراة بشكل رسمي. يعني ممكن وفد قطري بعد الانتخابات مهما كان الرئيس ان ياتي وفد. انا اقول من الممكن جدا ان ياتي وفد رسمي باعلى مستوى لتقديم التهنئة، وبالتالي توجيه المباراة، لان احنا في دولة قطر كلنا نتشرف فيه كاعلاميين وكجماهير وكمسؤولين عن الرياضة وعن البلد. استاذ محمد، يعني انا بتابع الاعلام القطري بقوة، وبشوف محاولاتكم المستميتة والمستحقة لتبرئة الفاضل محمد بن همام، وهو صديق عزيز وغالي ونعتز به جميعا كعرب. يعني هل ما زالت هذه المحاولات مستمرة حتى الآن يا فندم؟ والله محمد بن همام شخصية قيادية وشخصية لها تاريخها المضيء. يعني ما حصل لمحمد بن همام هذا موضوع شخصي جدا للسيد محمد بن همام، لكل احترام وتقدير. وما يجري في الكرة القطرية هذا مختلف تماما. هو له مناصب الدولية، يدافع عن نفسه دوليا، ولكن لا يمكن نربط الامور ببعضها ببعض. محمد بن همام قضيته احنا كاعلاميه يجب نقف مع رجل قطري نعتقد انه بريء من كل الاتهامات التي وجهت اليه، ونحترم كل وجهات النظر، ولكن تبقى المساله يعني هي بين طرفين، بين محمد بن همام والاتحاد الدولي. واعتقد في محاكم تنظر في الموضوع، والمحاكم نحن نحترم القضاء ونحترم راي القضاء، وما يحكم به القضاء هو يعني راح يكون هو الفيصل في هذا الموضوع. والقضاء حكم لمحمد بن همام. نعم، حكم لمحمد بن همام واثبت براءته. نعم. القضيه يعني انا اعتقد بن همام موضوع بن همام هو قادر بمحاميه بمستشارين القانونيين، لكن الاعلام القطري وقف بجواره وقفه شديده. طبعا يجب ان نقف معه. ليه انا بسالك السؤال ده يا فندم؟ نعتقد ونجزم بانه بريء من كل التهمات التي توجهت. انا بسالك السؤال ده ليه؟ لانه احنا عندنا الاعلام المصري الحقيقه بينهال طعنا على هنا بوريده، ونحن بنفخر الحقيقه او بعضنا انه هذا الرجل عضو في المكتب التنفيذي للاتحاد الدولي. فبس بعمل المقارنه بسيطه انه الناس عندكم ده ابن بلدكم وتشعروا ببراءته وجاهدتوا وكنتوا يعني سعداء جدا بصدور حكم البراءه، عكس عندنا البعض الحقيقه بيحاول يكيل الاتهامات لحد ما بنصدق ان يكون عندنا حد في المكتب التنفيذي للاتحاد الدولي. ارجع اسالك سؤال اخير، هل هنا بوريده بريء تماما من تهمه تاجيل هذا اللقاء او عدم تنظيم هذا اللقاء يا استاذ محمد؟ انا اجزم من خلال علاقاتي وخلال اتصالاتي الشخصيه ومن خلال موقعي في رئاسه الاعلام الرياضي القطري انه بريء تماما من هذا الكلام، ولا يمكن. ونحن تاكد
اعتقد يا كابتن احمد يجب ان نفخر بمن يصل الى منصب دولي. المنصب الدولي ليس بالمنصب القليل، ولكن هو منصب يحتاج الى عمل كثير، ويحتاج الى دبلوماسيه ولباقه وعمل كثير. وانا شخصيا انا عضو الاتحاد الدولي للصحافه الرياضيه، ولي علاقات الدوليه، واعرف دهاليز ماذا يجري في الانتخابات وماذا يجري في، وكيف ممكن الوصول الى هذا المنصب، وكيف تستطيع ان تحافظ على هذا المنصب. انا اعتقد هذا المنصب منصب كبير ويجب ان ندافع عنه. انا لا ادخل في اسماء او في شخصيات، ولكن دولة قطر لا يمكن يعني ان تختزل جمهورية مصر العربية في اسم الاستاذ هاني بريدة. خليني اخدك في موضوع تاني مهم. معلش انا كنت قلت لك سؤال اخير، لكن حضرتك كنت اتصلت بيا وانا اعلنت على الهوا ان دولة قطر رصدت ميزانية ضخمة قد تصل الى 150 مليون دولار لانتاج فيلم يليق بسيدنا النبي عليه الصلاة والسلام، سيدنا محمد افضل الخلق، للرد على كل من حاول الاساءة للرسول عليه افضل الصلاة واتم السلام. ما هي اخر الاخبار في هذا الصدد؟ والله شوف، هذا انا اتصور يعني هذه هي جهات فنيه راح تتوجه للموضوع. هذه تلفزيون قطر هي الجهه المعنيه في هذا الموضوع. واعتقد ان انتاج فني يحتاج الى كثير من الدراسه وكثير من التأني وكثير من التوجه، ولا يمكن تاخذ الامور على يعني انا لا اعلم ماذا يجري في هذا الموضوع، ليس من تخصصي، ولكن عندما يتخذ موضوع بهذا الشكل وبهذه القوه يعني لابد ان تقام دراسات كامله متكامله حتى يخرج عمل فني بهذا المستوى. يعني يلتزم رسولنا الكريم، رسولنا صلى الله عليه وسلم الرسول العظيم، فعندما يقوم عمل بهذا المستوى يجب ان يعني يعمل بشكل متأني وشكل مدروس، وهناك علماء ومشايخ افاضل لابد ان يكون لهم دور، ولا تاخذ الامور بهذه البساطه. انا لا اعلم ماذا يجري، لا اتكلم باسم هذا الفيلم، ولكن هو اعلن في الصحافه القطريه ان هناك انتاج قطري سيكون يعني فيلم يليق باسم سيدنا الكريم الرسول صلى الله عليه وسلم. استاذ محمد المالكي رئيس لجنه الاعلام الرياضي بقطر، اشكرك شكرا جزيلا.